الله توكلت على الله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. عدنا والعود أحمد. أحبابي في الله، إخواني وأخواتي وأبنائي، أحبكم في الله. إن شاء الله بإذن الله هاد النهار غنعطيكم واحد الوصفة بإذن الله السميع العليم، وصفة على هاد الترويحة اللي جات لعباد الله، والله العظيم مجربة أنا، لأن كندرك على تجربة اللي جربت، لأن ما يمكنليش نحلم بالله هكذاك، الله راه شانو عظيم. لهذا المهم هذه مجربة وعن يقين ومجربة على نفسي، ولكن نبداو بعدين إن شاء الله بالدعاء في هذا اليوم المبارك ونكملوا الوصفة ديالنا. بسم الله توكلت على الله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم اجعل لنا في هذا اليوم من كل ضيق مخرجا ومن كل هم فرجا. اللهم اشف كل مريض واهد كل ضال، يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. اللهم ارفع عنا البلاء ونجينا من كل داء، يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم اغفر ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وقنا عذاب النار، يا عزيز يا جبار يا أرحم الراحمين. من للضعفاء إلا القوي، ومن للمرضى إلا الشافي، ومن للمذنبين إلا الغفور الرحيم. ومن لنا يا الله، ومن لنا سواك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لآبائنا وأزواجنا وأجدادنا وجميع المسلمين. اللهم أنت الولي، اللهم أنت الرحمن الرحيم. ارحم عبادك من هذا الوباء، وارفع علينا هذا الوباء هذا الداء، يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم عجل للمرضى في الشفاء، اللهم عجل للمرضى في الشفاء، اللهم عجل للمرضى في الشفاء. يا رب الناس أذهب الباس، اشف أنت الشافي، شفاء لا يغادر سقما، يا أرحم الراحمين. اللهم وحد كلمة الإسلام وارفع راية الإيمان، يا أرحم الراحمين. اللهم وحد صفوفنا، اللهم وحد صفوف الإسلام. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولأجدادنا ولجميع المسلمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد في الأولين، وصل وسلم وبارك على سيدنا محمد في الآخرين، وصل وسلم على سيدنا محمد إلى يوم الدين، يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. بهذا الدعاء يا الله استفتحنا هذه الحلقة. اللهم قلت وقولك الحق، ادعوني أستجب لكم، هذا دعاؤنا فاستجب. اللهم ارزقنا حسن الخاتمة، اللهم ارزقنا الطريق المستقيم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، يا أرحم الراحمين
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. دابا ان شاء الله اخواني واخواتي غنبدا ان شاء الله بهذه الوصفه. دابا الوصفه ان شاء الله هي هذا الداء اللي جا على هذه الامه، الله يرفع علينا ان شاء الله باذن الله. وراه مجرب احبائي الاعزاء، عن يقين زعما جربته اولا على نفسي، لان انا كانت عندي هو مزيان حتى الحساسيه، كانت عندي حساسيه مفرطه ووراثيه، وكنت ما كنقدش الا جاتني الترويحه انا كنعس 3 ايام و4 ايام ما كنتحركش وما تنتكلمش. واللي تعرفني راه اللي غيسمع هذا الفيديو كيعرف هذا الشيء كان فيا، ما نهضرش 3 ايام كندير غير هكذا باش اللي بغى يجي عندي، ومني كنبغي نطلع النفس كنشد هكا. ولله الحمد تبعت هاد الطريقه هذه وربي سبحانه وتعالى جاب عليها الشفاء، حيت ما خلق الله داء حتى خلق له دواء، علمه من علمه وجهله من جهله، والله سبحانه وتعالى يعلمنا اللي ينفعنا. لهذا دابا ان شاء الله غادي نبين لكم. عندي هذا المكون هذا الاول اللي هو الليمونات، كندير 2 ليمونات كنغسلهم مزيان، كنقطع لهم هاد الرويصات هادو، كنقطعهم قشورهم. طبعا القشور اللي ما عندوش لي غاز، اللي عنده لي غاز يزول القشور، لان القشور فيهم واحد الماده كثيره ديال فيتامين سي. كنقطع هكذا الليمون عادي، هاد 2 ليمونات كنقطعهم، كنقطعهم بجوج، يعني يحسبوني انا قطعتهم بجوج، انا مازال ما قطعتش، قطعت غير وحده وريتك. وكندير عليهم 4 ديال القرنفلات او 5 ما كاين مشكل، كنحطهم عليهم هكذا. كنجيب كاسرونه طبعا تكون دي اينوكس، لان لا الومنيوم راه اقبح حاجه في الطياب، اما اينوكس واما ديك المجدج، واما يكون عندنا الفخار كان احسن. اصلا حنا من الطين ما كاينش ما احسن من طيابنا في الطين. هذه كنديرها في كاسرونه ديال الاينوكس، كندير عليها 2 ديال الحبات، كنديرها من 2 لتر د الماء، وكنشعل عليهم العافيه بمهل، هي مهيله، كنغطيهم باش ما تطلعش ديك الزيوت النفاذه اللي العطره ما كتطلعش وتمشي. كنغطيهم، كنخليهم ملي كيغليو كنخليه قسمين د المكانه، وكنطفي عليه ساهل. كنخليه ملي نطفي عليه يدفى، ما كيبقاش ديك الدرجه العاليه. كنجيب هاد الليمون وكنجيب بصيله هكذا صغيره، بصيله صغيره هكذا، كنقطعها، كنقشرها، كنقطعها وكنحطها على ديك الليمون اللي طيبت. كنجيب 2 ضريصات ديال الثومه، كنقيهم. درت الثومه خصني باش نوريكم واحد الحاجه ما خصهاش الدار، واخا راه يقدر يكونوا العيالات كيفهموها لان هذه راه مفهومه وخصنا نكونوا كنفهموها. طبعا كنحلوها على 2 هكذا، وعندنا النباته لداخل ضروري كنصيبوها. ها النباته ها هي، هذه ما كتهضمش في المعده، واخا مطحونه ما كتهضمش. كنزولوا هاد النباتات هادو نهض النص ونهض النص هكذا، ها هي الاخرى، وكنديروهم على ديك الليمون ومع على ديك البصله. الليمون اللي يعني طاب، راه طيبنا قسمين د المكانه ملي غلا، من بعد ما غلا خليناه قسمين د المكانه، هي باش يطلق داك الشيء اللي فيه. لان قلنا لك اللي عنده لي غاز يزول القشره ديال الليمون، واللي ما عندوش راه ما كيدير حتى حاجه، راه عجيب. كنزول هانت هذا كله نباته، لان واخا مازال جديده فيها النباته. هانت شتي النباته ديالها، هذا راه ما كتهضمش،
كنحط عليه كلشي وكندير في الخلاط وكنطحن هاد العناصر. البصله اللي نقيت غادي نقيها باش تعرفي كيفاش، باش ما باش تعرفي الطريقه. كنقطعها بهكذا هكذا، كنزيدها على الليمون اللي طاب. ملي بعدا حتى كيستحمل عاد كنزيدها عليه، ما كيبقاش غليان. كندير في الخلاط وكنطحن هادشي هذا كله، كنطحنو. من بعد ما كيطحن كنصفيه وندوق. الا هو جا الليمون بزاف حامض كنزيد نغلي شويه الماء ونزيدو عليه. الا جا هو هذاك ما كنزيد عليه والو. من بعد ما كنصفيه كنزيد عليه معلقه ديال الخرقوم. الخرقوم هذا اللي مطحون على اليد، يكون الجوده رفيعه زعما زوينه، ويكون مطحون على اليد باش كتعرفي راسك اش كديري. كنخلط كلشي وكنعمر في القراعي هكذا. انا دابا حسب راسك انني صوبتو ودرت عليه الخرقوم وهو في ديك الكاسرونه. انا هذا عاد درت له الخرقوم باش نبينو لكم، حيت انا وجدته من قبل باش ما نطولش عليكم الفيديو. هذا الخرقوم فيه غير ايجابي، ما فيه السلبي، ما فيه السلبي بتاتا. قراو على الخرقوم تعرفوا المنافع ديالو، راك خصك تشربيه كل ليله وعادي. لهذا كنبدا نشرب منه كويس. بغيت كاس باش نشرب. كنزيد فيه الا بغيت العسل، معلقه ديال العسل. انا ما كنديرش عسل بزاف لانني كناكلها بزاف الحوايج. اصلا انا كنحلي ما كنشرب السكر، كنحلي بالعسل. اي حاجه غناكلها كنحليها بالعسل. جيب لي كاس. ملي كنحرك داك العسل مزيان كنولي المخضون شويه. ودابا الحمد لله انا غنشرب منه كاس. ما كتجي باينه لا طيبه ديال البصله، لان ديك العطور اللي في قشره الليمون ما كتخليك باينه لا قشره لا ثومه ولا بصله. سبحان الله، كتقضي على ديك الريحه ديال الثومه والبصله، كتخلي غير المنفعه ولكن كتبقى نفاذه ديال قشره الليمون. كنشرب بسم الله، الحمد لله، بسم الله، الحمد لله، بسم الله، الحمد لله، بسم الله. اللهم لك الحمد ولك الشكر. اولا هذا الشربه ديال بسم الله الحمد لله بسم الله الحمد لله غنعطيكم هذا الاشاره تفهموها وناخذ اجر منها، وانتم ديروها وتستاجروا حتى نتوما. على كل شربه قلتي بسم الله كتاخذي 10 الحسنات، وعلى كل زويله قلتي الحمد لله 10 الحسنات. بسم الله الثانيه 10 الحسنات، الحمد لله 10 الحسنات، بسم الله 10 الحسنات، الحمد لله 10 الحسنات. الحمد لله الذي أسقاني بلا حول لي ولا قوة. الحمد لله الذي جعل هذا الماء عذبا فراتا برحمته ولم يجعله ملحا أجاجا بذنوبنا. والحمد لله رب العالمين. أخواتي راني قلت لكم الصدق، الله يشهد على الصدق ديالي أن هذا الشيء مجرب عندنا في الدار. الثاني جات الترويحة ما كتهلكوش لأن حنا كنشربو أصلا هذا عندنا ولا عندنا عصيرنا، ماشي لابد حتى تجينا الترويحة. أنا دائما كتجيني الترويحة وكانت كتجيني مفرطة، ودابا الحمد لله واخا كتجيني الحمد لله عادية كأن شيء لم يكن.
الحمد لله رب العالمين. كيتشد شويه الحلق، ولكن الحمد لله هاد الدواء هذا عطاه لنا الله سبحانه وتعالى. كلشي عطاه لنا الله من الطبيعه بلا ديك قوه الكيماوي. انا بعدا من النوع اللي ما كينشربش الكيماوي، وكنخاف على راسي من الكيماوي والله ينجيني منه. يعني ديك الدواء الفانيد والسيرو وهذا الشيء ما كيدخلش عليا. واخا حتى ملي كنت شحال هادي كنمرض وما كنهضرش 3 ايام و4 ايام راه ما تعجبنيش. الداخل كيقول لي جيب الكسيرو، راجع الخارج كيقول لي كنقول لهم لا، لان كنخاف على كبتي على كلاويه على هذا. الحمد لله الله يجينا من الافات ويدوم علينا نعمه الصحه. لهذا احبابي انا عطيتكم هذه الوصفه، حاولوا تجربوها، واللي دار فيكم لاباس يدعي لي. وزدت حاجه اخرى غنقولها لكم لوجه الله. انا راني كنت ما كنكملش البسماله، الا بغيت ندير التحقيق ما نكملش البسماله. دابا بعد على الاقل البسماله بدات تتكمل، والناس اللي كيعرفوني غادي يعرفوني هذه القضيه. الا جيت نتعود من الشيطان الرجيم ما نكملهاش، كتقج لي التنفس. وإلا جيت ولا بديت ندير التحقيق هي جوج كلمات بجوج كلمات ما نكملش الايه. شنو وليت كندير وربي نهمني ليها؟ انتيبيوتيك الطبيعي. كنوض في 3 د الليل، كنضغ كندير هكا الثومه كنقشرها ونزول لها هذا، وكنمضغها ونشرب عليها 8 جوج غمات ديال الزيت البلديه، لان الزيت البلديه اصلا كتزول الكالكير اللي في العروق. كنشرب عليها كل ليله 2 أو 3 نشرب عليها لا ما لا نعمه، ما نشربش الماء عليها. ونفعتني الحمد لله، ويعني تنقص عليا اكثر من 60% او 70%. وراهم ناس كيعرفوني هنا بعاد عليا غير كيعرفوني، وعطيتهم هاد الوصفه فيها كان عندهم الحساسيه تما المزمنه وبراو بها وعيطوا لي وقالوا لي الله يرحم لك الوالدين راه حنا برينا. وهذا من فضل الله، واللهم لله الحمد. وانا شاركتها معكم اخوتي، والله يجعل لوجه الله خالصا. الا متنا تدعيو معنا وإلا عشنا نتوما كدعيو لنا، والله يجازيكم بخير. والسلام عليكم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.